عليكم الاخوان. فوالا كيما عهدناكم دائما. دونك هذا فيديو نتاع لي كريم داموند اللي غادي جو لو بريبار بوغ نديروها في لي فون طارت اللي درنا لا ديرنيير فوا. الفيديو نتاع لا ديرنيير فوا بريبارينا لا بات سكري. دونك هاد لا كريم داموند كنحتاجوها اللي نعمرو بها لي فون تاع طارت. دونك غير جيست اون جينيرال هيستوريكمون، يعني لا كريم داموند جات من الاسم نتاع واحد، يعني اصلها هي ايطالي، كتسمى الفرونجيبان. الفرونجيبان شنو هي؟ الفرونجيبان هي الكريم داموند كنزيدو عليها لا كريم باتيسير، هي اللي كنعمرو بها لي طارت، و لي غاليت دو روا، يعني لا باز ديالها هو هذا. وفرونجيبان جات من ايطالي، فونجيباني هو اللي ديكوفرا يعني هاد لا روسيت سي فولي. فوالا دونك نقدم لكم لي زانغريديون. دونك pour la crème d'amande on aura toujours besoin donc de beurre, 200 g de beurre, 200 g de sucre, 200 g d'amande, donc voilà, d'amande poudre, et 200 g ou là 4 œufs, et 200 g تاع les œufs. Il est 40 g de farine. يعني la farine c'est facultatif، بغيتو تزيدوها ما بغيتوش تزيدوها ما تزيدوهاش، يعني ça dépend. هاد لي روسيت اللي كنعطيكم سوا بالنسبه لجميع لي فيديو اللي كنعطيكم لي روسيت، ce sont des recettes professionnelles اللي كنخدم بهم في لابوغاتوار. دونك ما كاينش اي ريزون اللي يقول لك ان ما غاديش تنجح لهم. 100% ce sont des recettes ناجحين، ce sont des recettes يعني سامبل، ما كيحتاجوش يعني شي حاجات كومبليكي باش ديروا لي طاغط ديالكم ان شاء الله في المنازل ديالكم. فوالا على بركه الله. دونك لي سكر مع لو بور بحال لا بات سكري توجور. لو بور سيكون بيان رامولي. دونك نميلونجيو بيان لو سكر ديالنا. دونك انا الطريقه كنخدم مانيوالمون، يعني غير بيدي. نقدروا نخدموا بلي باتور كاين، مي انا كنتعمد نخدم باليد ديالي باش يكون داكشي تراديسيونيل، لان كاين ناس بزاف اللي ما عندوش الباتور. دونك لذلك ما نكومبليكيوش وما نعقدوش الامور على الناس اللي ما عندهمش الباتور. دونك نخدموا بيدينا، وهذا هو الاصل اننا نخدموا باليدين ديالنا. حتى الحاجه اللي كتخدمها بيدك سي الى انغو، يعني عندها واحد المذاق، عندها واحد الاخر. اما اللي بغى يخدم بالباتور يخدم بالباتور، يكفي انه غير هو الانسان اللي يخدم بيديه خصو يكون يعني يدير الاحتياط، يعني اللي جاي يغسل يديه مزيان، او اللي عنده ليغوم يدير ليغوم، مي خاصه خصو الانسان يغسل يديه ويخدم شويه بروبر وما فيهاش يعني. اما الباتور pour moi c'est voilà, c'est quelque chose d'un peu récent. C'est bien sûr c'est plus facile, مي على ما يعني سان بليزير، خاصة نهضر للناس اللي بغا يخدموا في دارهم، يعني يوجدوا لا طاغط ديالهم في دارهم ولا كريم دامون باغ اكزومبل، من الاحسن يخدم بيديه، سان بليزير. دونك اون فوا لاباط ديالنا لا كريم ديالنا لاباغي ديالنا ميلونجات لو بور و لو سكر 200 غرام نزيدو 200 غرام تاع لاموند، معاها 40 غرام تاع لا فارين. باغ كونطخ لا فارين توجور نامبورط كي لاباغاي درتوها اوبليجي لا فارين ديالكم طاميزيوها، يعني غربلوها، لان بعض المرات لا فارين اللي كتجينا ما كتكونش توجور بيان بروبر، اون بليس كتعطيها واحد كومون دي، يعني لا فارين كتايغي، تدخلها واحد الهواء سي فولي. دونك لا فارين ديالنا كتجي مزيان. دونك هذه بالنسبه دونك اون فوا دونك لي زاموند ils sont incorporés، يعني دخلوا لنا في لاباط. دابا كتجي المرحله انه نزيدو لي زو. البيض حاولوا تزيدوا يعني بوحده من الاحسن، مثلا
par exemple là. نميلونجيوها. une fois c'est mélangé. Voilà. نزيدو الثانية. Les recettes c'est très facile. وهاد لا كريم دامون اللي كنخدموها في اي حاجه، مثلا لي غاليت دو روا اللي كتسمى الفرونجيبان اللي هضرت لكم عليها، هي الاصل ديالها. كنزيدوها في دونك نزيدو عليها شويه لا كريم باتيسير الا عندكم كريم باتيسير، وغارنيو بها لي طاغط ديالكم. يعني سا être meilleur quoi. Après bien sûr هنايا ما زدتش البارفان باغ اكزومبل لا فاني. دونك لا اللي بغى يدير النكهه يدير لا فاني، يدير لا فاني، مي يحاول يدير لا فاني يعني ناتوريل، يعني شي حاجه ناتوريل. فاني ما يديرش داك النكهه نتاع الاخر، خاصه في الدار ديالو. اللي كيخدم في الدار ديالو من الاحسن يستعمل شي حاجه اللي تكون ناتور، يا اما هذيك لي غوس نتاع الفاني ياخذ منهم يقلع منهم لي غرا ويديرهم، اولا بغى يدير شي نكهه اخرى يديرها، مي يحاول يتجنب النكهات الاصطناعيه لانهم سي با بون دي تو. دونك كناخذ اون فوي افوي. دونك بغيتو ديرو باليد ديرو باليد، مي الفو كتعاون شويه. وانا على ما اظن يعني اي ما كاينش شي واحد اللي ما اختارطوش فوي في الدار. دونك فوالا توجور ملوصي. غير هو الانسان خصو يدير اتونسيون بالنسبه لو بور. لو بور توجور يكون موالو، يعني غامولي، يعني ما يكونش دايب، ما يكونش فوندو، مي يكون يعني بوماد ان بتي بو، يعني بلي بروش البوماد، ما يكونش بوماد باش ما يبقاولناش لي غران. بعض المرات يعني الا كانوا بقات لكم لو بور دي مورسو دو بور، شنو غادي يوقع لكم في لاطاغط؟ غادي يخرج لكم هذاك لو بور غادي يدوب وغادي يدير على شكل فقاعات. دونك باش يعني يعني ما تطيحوش هذا المشكل، لو بور ديالكم خصو يكون بيان ليس. فوالا فوالا لا كريم ديالنا موجوده. اون كورن تحتاجوها، ولا عندكم اون ماريز. فوالا شوفوا من التحت سونسي جامي تكون شي حاجه لاصقه ولا. دونك فوالا كما قلت لكم، سوا اون كورن، لا كورن بحال هادي، اولا الا عندكم ماريز حتى هي اي بيان. دونك فوالا ها لا كريم ديالنا موجوده. قلت لكم سي تري فاسيل. انا كنقدم لكم يعني دي روسيت بلو فاسيل ا رياليزي في لا ميزون ديالكم.